كتير جدا من منشئين المحتوى في الفتره الاخيره بيسالوا انا ليه عدد الساعات عندي ما بيتحسبش، انا ليه عدد الساعات عندي بحس ان هو متجمد، انا ليه عدد الساعات عندي بيدخل على الفيديو، يعني انا لما اجي انزل فيديو بمعنى اصح بيدخل لي عدد ساعات والاقي بعد كده ان الفيديو فيه خصم كبير جدا في عدد الساعات اللي دخلت على الفيديو. وهو ده اللي احنا نعرفه في الفيديو بتاع النهارده، ليه عدد الساعات عندك بينقص على القناه بتاعتك او بينقص على الفيديوهات بتاعتك، عشان برضو انت ما تضيعش تعبك وما تضيعش مجهودك، وتفهم برضو في نفس الوقت اليوتيوب بقى بيعتمد على ايه في الفتره الاخيره او بعد التحديثات الاخيره في طرق احتساب الساعات. اولا بس كده الحاجه اللي انا عايزك ان انت تعرفها ان اليوتيوب في الفتره الاخيره او بعد التحديثات الاخيره ما بقاش بيضخ الساعات على القناه بتاعتك بشكل مباشر. يعني زمان احنا كنا في الساعات لما بتيجي تدخل على القناه كانت ممكن مثلا في خلال 48 ساعه 72 ساعه كانت الساعات تدخل على القناه بشكل طبيعي خالص. دلوقتي ممكن الساعات توصل على قناتك او بمعنى اصح تدخل على قناتك في خلال 7 ايام. يعني هو زود المده من يومين او من 3 ايام خلاهم ل7 ايام. طب ليه اليوتيوب عمل كده؟ لان بكل بساطه اليوتيوب دلوقتي بقى بيحب ان هو يتاكد من المصادر بتاعه الزيارات، بقى بيحب يتاكد من صحه وجوده الساعات اللي داخله على القناه بتاعتك. فعشان كده اليوتيوب عمل التحديث الاخير ده ان هو قال احنا مش هنحسب الساعات بشكل دلوقتي بشكل فوري، احنا دلوقتي هيستغرق المده اللي هتدخل فيها الساعات على القناه مده 7 ايام لغايه لما هو يتحقق من صحتها ويتحقق من جودتها ويتحقق بمعنى اصح ان هي جايه عن طريق تفاعل حقيقي من المشاهد. بيبدا بعد كده ان هو يدخل لك الساعات على قناتك بشكل مباشر. طيب ده السبب الاولاني اللي هو بيرجع لليوتيوب. طيب السبب الثاني ايه بقى؟ او بمعنى اصح انت ليه ممكن تلاقي في ساعات موجوده على قناتك تنام وتصحى تلاقي ان عدد الساعات ده انخفض؟ الحاجه الاولى اللي انا مش عايزك تعملها وهي المشاهدات المكرره او المشاهدات المتكرره. يعني بكل بساطه انت دلوقتي واحد قناتك مش مفعل عليها الربح، بتيجي بتنزل الفيديو، طبعا انت بتحب ان انت تنجز في الساعات او بمعنى اصح بتشوف ان شرط ال 4000 ساعه مشاهده بتشوف ان هو شرط تعجيزي. يعني بمعنى اصح اي واحد منشئ محتوى لسه جديد على القناه بتاعته بيحس ان شرط ال 4000 ساعه ده شرط كبير جدا، وبيقول انا هحقق ال 4000 ساعه دول في وقت قد ايه. فبيبدا ان هو اول لما ينزل الفيديو بتاعه يروح فاتح مثلا المتصفح الخفي او يفتح مثلا كذا حساب عنده على الكمبيوتر او على الموبايل ايا من كان، ويقعد يشاهد الفيديو مرارا وتكرارا، ويقعد ان هو طول ما هو قاعد يفتح الفيديو ويشاهد في الفيديو. عشان كده هو فاكر ان هو هيضخ في عدد الساعات. خليني اقول لك ان الموضوع ده لو كان بيحصل زمان، فخليني اقول لك ان الموضوع ده ما بيحصلش دلوقتي اطلاقا. يعني انت زمان وانا واحد من الناس انا حضرت الايام دي، احنا كنا ممكن نجيب الساعات عن طريق المتصفح الخفي، وكنا ممكن ان احنا نجيب الساعات بان احنا بنعمل عدد كبير جدا من الجيميلات على الكمبيوتر وبنبدا ان احنا نشاهد الفيديوهات بتاعتنا. فكان ساعتها ممكن ان الساعات تدخل. وكان قبل كده موضوع المتصفح الخفي كان بيجيب عدد كبير جدا من الساعات حرفيا بان انت بتشاهد لنفسك، فبيدخل لك عدد كبير جدا من الساعات وبتقدر ان انت تحقق ال 4000 ساعه بشكل مباشر وبشكل كمان سريع لو اتبعت بعض الخطوات. انما في الفتره الحاليه الموضوع ده ما بقاش موجود اطلاقا. موضوع ان انت تجيب ساعات عن طريق المتصفح الخفي الموضوع ده ما بقاش موجود اطلاقا، واليوتيوب بقى بيعرف الموضوع ده. وفي نفس الوقت ممكن الساعات اصلا انت تقعد تشاهد لنفسك والساعات اساسا ما تدخلكش على القناه بتاعتك. فعايزك تبعد تماما عن موضوع المتصفح الخفي، وان انت تعمل عدد كبير جدا من الجيميلات وتشاهد بيهم لنفسك، وان انت تفتح القناه بتاعتك من كذا متصفح وتبدا ان انت تشاهد بيهم لنفسك. حاول ان انت تبعد تماما عن المواضيع دي وحاول ان انت تمشي صح، لان اليوتيوب دلوقتي زي ما قلت من شويه بدا ان هو يتاكد من جوده وصحه الزيارات او من جوده وصحه الساعات اللي داخله لك. فلو اكتشف ان انت بتشاهد لنفسك ساعتها حرفيا انت مش هتستفاد اي حاجه، انت كده بتستهلك النت على الفاضي وبتستهلك حرفيا من وقتك وبتستهلك من مجهودك. فحاول ان انت تبعد تماما عن الموضوع ده عشان ما تضيعش تعبك. الحاجه رقم 2 اللي انا مش عايزك ان انت تعملها اطلاقا، لان ممكن برضو ساعتها يتم خصم الساعات اللي داخله لك ويتم تجميد الساعات اللي داخله لك. ان انت بمعنى اصح ممكن تلاقي ان في ساعات بتدخل لك على القناه ولكن مفيش اي ساعات بتتحسب والعداد بيقف عندك وبتحس حرفيا بشلل تام في القناه. طب ايه هي الحاجه دي؟ الحاجه دي بكل بساطه وهي المشاهدات اللي هي جايه عن طريق برامج او اللي جايه بطرق اصطناعيه. يعني ايه الكلام ده؟ يعني المشاهدات اللي جايه عن طريق السيرفرات، الناس اللي هي بتزود الساعات، الناس اللي هي بتزود المشتركين. ممكن ان انت واحد دلوقتي منشئ محتوى تكون مثلا فاتح الفيسبوك بتقلب عليه لقيت مثلا ان في حد عامل عرض ان هو هيزود لك مثلا 4000 ساعه مشاهده بكذا دولار، هيزود لك ال 4000 ساعه مشاهده ويزود لك ال 1000 مشترك بكذا دولار. فانت عايز تنجز طبعا في الموضوع، فبتلجا ان انت تروح للناس دي او تروح للاشخاص دي، بيبداوا ان هم يزودوا لك الساعات على القناه بتاعتك ويزودوا لك المشتركين على القناه بتاعتك. وساعتها بغض النظر تماما عن ان انت تكون بتدمر القناه بتاعتك وبتدمر خوارزميات القناه بتاعتك وان انت كده ما استفدتش اي حاجه اطلاقا، بس ده عامل رئيسي وعامل اساسي من ان هو ممكن يخصم لك الساعات ويجمد لك عدد المشاهدات. لان في حاجه برضه ودي الناس كتيره جدا مش فاهماها، ان موضوع السيرفرات ده لو كان بيتقبل برضه زمان او لو كان مسموح
مسموح بيه زمان، فدلوقتي مش مسموح بيه، لان دلوقتي اليوتيوب حرفيا كل التحديثات اللي هو بيعملها وكل التعديل بتاع الخوارزميات اللي هو بقى بيعمله عشان يتاكد ان منشئ المحتوى اللي على المنصه بتاعته ماشي بشكل شرعي، ان منشئ المحتوى اللي موجود على المنصه بتاعته ماشي بشكل سليم. عايز منشئ المحتوى يتعب على قناته، عايز منشئ المحتوى يتعب على المحتوى بتاعه ويجيب الساعات بتاعته ويجيب المشتركين بتوعه بشكل كويس او بشكل شرعي بمعنى اصح، ساعتها هو هيبدا يحسب لك الموضوع ده بشكل طبيعي خالص، بدون ما تحس باي خصم وبدون ما تحس باي انخفاض ولا اي حاجه من دي اطلاقا. فحاول ان انت تبعد عن شراء المشتركين، وحاول ان انت تبعد عن شراء الساعات، لان ده حرفيا دلوقتي مضر جدا لكتير جدا من القنوات، وانا مسؤول عن الكلام اللي انا بقوله ده، مفيش فيه اي هزار. لو كان الموضوع بيتقبل قبل كده، دلوقتي الموضوع ما بيتقبلش خالص. فما تحاولش ان انت تستسهل، وما تحاولش بمعنى اصح ان انت تلجأ للطرق السهله، لان دي مش عامل خالص من عوامل النجاح على اليوتيوب. الحاجه الثالثه اللي ممكن ان انت برضو تحس فيها بخصم في الساعات او خصم في عدد الساعات اللي موجود على قناتك، ان انت تحول الفيديو من علني لغير مدرج او خاص، لان الفيديوهات الغير مدرجه ما بيتمش احتساب الساعات بتاعتها. الفيديوهات اللي انت بتحولها من علني لخاص برضو ما بيتمش احتساب الساعات بتاعتها، او بمعنى اصح في فيديو دلوقتي انت موجود عندك على القناه، الفيديو ده نفترض ان هو جايب لك 30 ساعه، انت جيت حولت الفيديو ده من علني لغير مدرج، هتلاقي ان في 30 ساعه اتخصموا من عدد الساعات بتاعتك. لو برضو حولت الفيديو ده من علني لخاص، هتلاقي برضو ان ال 30 ساعه دول اتخصموا من عدد الساعات المشاهده العلنيه على القناه بتاعتك. فاي تحويل بيحصل للفيديو من علني لغير مدرج او خاص بيبدا يتم خصم الساعات دي. طيب سؤال دلوقتي بيجي في بالك كمنشئ محتوى، انا دلوقتي لو عندي فيديو علني وحولته غير مدرج او حولته خاص، هيتم خصم الساعات. هل لو انا رجعت الفيديو ده من غير مدرج لعلني او من خاص لعلني هترجع الساعات؟ هترجع الساعات بشكل طبيعي خالص، وهتلاقي ان الساعات عندك اللي هي كانت موجوده على الفيديو هتلاقيها دخلت على القناه تاني بشكل طبيعي. الحاجه رقم 4 اللي ممكن برضو تؤدي الى حذف الساعات من القناه بتاعتك، وهي حذف الفيديو من القناه. انت دلوقتي عندك فيديو، نفترض برضو هو الفيديو اللي جايب ال 30 ساعه عندك في القناه، انت خدت الفيديو ده كان موجود بشكل علني، جيت انت رحت حاسب الفيديو خالص من القناه. الساعات اللي موجوده على الفيديو بعد ما يتم حذف الفيديو هتلاقيها على طول ان هي نقصت من القناه، لان كده خلاص انت كنت مدخل ساعات على الفيديو، كنت مدخل مشاهدات على الفيديو، خلاص كده انت حذفت الفيديو خالص من المنصه بتاعت يوتيوب. فانت كده شلت عدد الساعات وشلت كمان عدد المشاهدات، يعني شلت عدد ساعاته العلنيه اللي موجوده على القناه بتاعتك، وكمان ما عملتش كده بس، لا انت كمان شلت عدد المشاهدات من اجمالي عدد المشاهدات اللي داخله لك على القناه بتاعتك. فانت لو حذفت الفيديو بيتحذف برضو معاه عدد الساعات وبيتحذف معاه عدد المشاهدات. الحاجه رقم 5 واللي ممكن برضو تؤدي الى نقص عدد الساعات او خصم عدد الساعات او انخفاض عدد الساعات، وهي مرور اكتر من 12 شهر على تاريخ انشاء اول فيديو. يعني بكل بساطه اليوتيوب بيجي بيحسب عدد الساعات عندك في القناه، بيحسبها لك على اخر 365 يوم، بيحاسبك على اخر 365 يوم او اخر سنه. انت مثلا دلوقتي فاتح قناتك يوم 1/1/2024، انت دلوقتي مثلا فاتح القناه بتاعتك يوم 1/1/2024، مثالا يوم 1/1/2024 ده دخل لك 25 ساعه. نفترض انت نزلت فيديو، الفيديو ده جاب لك 25 ساعه. يوم 1/1/2025 لو انت ما كنتش كملت عدد الساعات بتاعتك اللي هي ال 4000 ساعه، هيجي اليوتيوب يوم 1/1 هيخصم الساعات القديمه اللي دخلت لك في يوم 1/1/2024، وهيضيف لك الساعات الجديده اللي دخلت يوم 1/1/2025. وساعتها لو انت في فرق ما بين الساعات، يعني لو نفترض ان 1/1/2024 دخل لك ال 25 ساعه، ويوم 1/1/2025 دخل لك 23 ساعه، هو هيخصم لك خالص ال 25 ساعه اللي دخلوا لك في سنه 2024، وهيحاسبك على ال 23 ساعه اللي دخلوا لك في 1/1/2025. فلازم ان انت تكون عارف ان طريقه احتساب عدد الساعات العلنيه بيتحسب على اخر 365 يوم فقط، اليوتيوب بيحسب لك على اخر سنه. فدي حاجه برضو من ضمن الحاجات اللي بتؤدي الى انخفاض عدد الساعات او نقص عدد الساعات او خصم عدد الساعات من القناه بتاعتك. الحاجه الاخيره بقى اللي ممكن تكون حاصله، ودي ممكن انت تواجهك وتواجهني وتواجه منشئين المحتوى كلهم على يوتيوب، وهي ان يكون في خلل في يوتيوب، يكون في خلل تقني في يوتيوب بيؤدي الى تجميد عدد الساعات او خصم عدد الساعات. الخلل التقني ده ممكن يكون بسبب تحديثات، ممكن يكون مثلا بسبب تعديلات هو بيعملها، وما اكتر الخلل اللي احنا بنواجهه في يوتيوب خلال الفتره الاخيره. فممكن ساعتها يتم تجميد
تجميد عدد الساعات او يتم خصم عدد في الساعات، وبعد كده بيبدا الموضوع يرجع تاني بشكل طبيعي خالص. وفي حاجتين اخرى كده انا لازم ان انا اقولهم لك بشكل سريع. الحاجه الاولانيه وهي ان الفيديوهات القصيره او فيديوهات الشورتس مش بتتحسب ضمن الساعات العلنيه، يعني هي بيدخل لك عليها مشاهدات لكن ما بيدخلكش عليها ساعات. دي الحاجه الاولى، يعني مش بتحتسب ضمن الساعات العلنيه اطلاقا. الحاجه الثانيه وهي الاعلانات المدفوعه، الاعلانات الترويجيه، ان انت بمعنى اصح تعمل اعلان لفيديو عندك على القناه او تعمل اعلان لفيديوهات عندك على القناه، اعلانات مموله بمعنى اصح. الاعلان الممول لا يتم احتساب الساعات العلنيه اللي داخله من خلاله، يعني بمعنى اصح انت عملت اعلان ممول على قناتك، ما تفتكرش ان المشاهدات اللي داخله لك عن طريق الاعلان الممول هتتحسب ضمن الساعات العلنيه. ما بتتحسبش ضمن الساعات العلنيه اطلاقا، بيتحسب لك المشاهدات اللي داخله فقط لا غير بدون الساعات العلنيه. طب هتستفاد من الاعلان الممول ده ازاي، او هتستفاد من المشاهدات دي ازاي؟ هتستفاد من المشترك اللي داخل لك عن طريق الاعلان الممول، لما يشاهد اي فيديو تاني من فيديوهات قناتك هتبدا ان الساعات تتضخ عندك بشكل طبيعي، ولكن اثناء الفيديو او اثناء وجود الفيديو في الاعلان الممول او في فتره الاعلان الممول لا يتم احتساب الساعات العلنيه اللي داخله من خلاله. هو ده كان الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اعرفك فيه ليه عدد الساعات عندك ممكن ان هو يتخصم. لو عندك بقى استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واي لينك التواصل الاجتماعي الخاص بيا للتواصل معايا هتلاقوه تحت في الديسكربشن. اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.